السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيوة، زي ما شفت كده في العنوان، دي راس الخروف. طبعا اللي يشوفها يقول عليها شاورما. تابعيني للنهاية عشان أقولك إزاي نقدر نوصلها للدرجة دهيت من غير ما تقرفي منها. بجد كأنك بتاكلي شاورما بالظبط، حاجة كده تحفة وجميلة. ومين يصدق اللي دي راس الخروف؟ يلا نسمي الله ونشوف هنعمل ايه. اول حاجه كده انا معايا راس الخروف. طبعا الجزار بعد ما ذبح على طول خليته كسرها لي كده وخليها لي زي ما انتوا شايفينها كده. غسلتها غسله كويسه زي ما انتوا شايفين كده. طبعا بقى بتتسلق زي ما هي كده، واللسان ده هنقشره بس بعد ما يتسلق. تمام. اول حاجه كده دي اول غلوه. الغلوه ديت انا هرمي ميتها، بس عباره عن اللي هي تشيل الريم بتاعها وينزل فيها الزفاره. تابعي بس معايا كده وهوريك ازاي هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة. يبقى اول غلوة دي هنرمي ميتها. تمام كده. لو تابعتيني لحد هنا ما تنسيش اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. واهم حاجة ننزل كده في التعليقات نصلي على النبي ونعمل اللايك هو اللي هيرفع الفيديو. بصوا بقى، شايفين دي المية الاولانية كده نزلت فيها الزفارة والريم بتاعها اهو طلع. هنشيلها كده منها وهدلق المية ديت واغسل الحلة واحط مية نضيفة. تمام كده. يبقى احنا كده اتخلصنا من الزفارة والريم اللي طالع منها، بحيث الشوربة اللي هتبقى بعد كده تبقى شوربة صافية وجميلة. هنا طبعا غسلت الحلة وحطيت مية نضيفة، وهنزل كده ببصلاية كبيرة وطماطميتين كده، وهنحط ورق اللورة وهنزل كده بالحبهان، 4 كده فصوص من الحبهان. وهننزل بقى كده باللحمة. عايزة اقول لكم هتشربي احلى شوربة، طبعا بقى نضيفة وجميلة. وهنزل عليها بقى بالملح والفلفل. عايزه اقول لكم ما خدتش سوا معايا خالص، بمجرد نص ساعه وكانت استوت. كانت اللحمه بتسيب من العظمه. هنا بقى احط معلقه ثوم مفرومه تديها طعم وريحه حلوه، وهسيبها كده تستوي. هنا بقى كانت استوت وطلعتها كده عشان تبرد، وهبدا اخلي اللحمه من العظم. زي ما انتوا شايفين كده بيتشال بكل سهوله، لحمتها ناعمه وجميله. الطريقه دي احسن من اللي انت تقعدي تاكليها بعضمها كده. هنخليها بحيث كأنك بتاكلي شاورما بالظبط. عايزه اقول لكم كانت بتسيب معايا بطريقه سهله جدا، يعني بكل سهوله. كانت طعمها جميل جدا. ادي كده بقى بنشيل، ودي الجوهره بتتاكل يا جماعه. الجماعه اللي بيقرفوا بقى ما يتفرجوش. انا بوريكم كده كله على بعضه بشيله ازاي وبيتشال بكل سهوله. طبعا بقى اي الجلد الابيض بتاع اللسان ده بيتقشر بسرعه زي ما انتوا شايفين كده. وادي اللسان بالزور كده، شايفين اهو الجلد الابيض ده لازم يتقشر، ما ينفعش اللي احنا نسويها بيها. اتشالت معايا بكل سهوله. وابدا كده اقطعها. عايزه اقول لكم نفس طريقه الطريقه دي ممكن تعملي بيها راس العجل بتاعك، العجل اللي انت مثلا لو انتوا ذابحينه كده وعندك الراس ممكن تعمليها بنفس الطريقه دهيت. ادي كده خلاص شلت كل اللحمه من العظم، وهبدا كده احطها على النار، واحط كده معلقتين من السمنه البلدي او الزبده، وممكن تحط زيت عادي مفيش مشكله. وهنزل كده ببصلايه كبيره واقطعها جوانح، وهبهرها كده بالملح والفلفل الاسمر، مش هحط اكتر من كده. وهنزل عليها بالفلفل الالوان،
واحط كده قرن فلفل كده سبايسي عليها، وطبعا ده اختياري بس بيديها طعم وريحة حلوة قوي. مين بقى يصدق اللي دي بقى راس الخروف؟ شايفين بجد تحفة وجميلة. تعمليها بقى جنب رز، شوية رز ابيض كده او رز بشعرية او رز بسمتي، بجد تحفة. ممكن تعمليها سندوتشات كده عادي في عيش بلدي. شايفين الجمال؟ لو بتقرفي اعتمدي الطريقة دهيت بجد هتطلعي احلى نتيجة وهتعتمديها على طول. شايفين بقى الجمال؟ بجد كانت طعمها تحفة وجميلة جدا. اتمنى كده تجربيها وتقولي لي كده في التعليقات النتيجة كانت عاملة ازاي. واتمنى تكون الوصفة عجبتكم، واستنوني في وصفة جديدة من وصفات لومة، واشوف وشكم على الف خير.